طبية وهو علاج تقليدي اللي دابا حنايا في 2020 تطور الى مجال طبي. يعني هو كيفيزي بزاف ديال الحوايج، وخاصة هو الهدف الرئيسي ديالو هو قبل من كل شيء هو التفريغ، يعني اخراج الخبث اللي عندنا داخل الذات، وهي الكريات الحمراء الميتة اللي كتموت على مدة ديال 120 يوم. بالنسبه للحجامه كاين جوج ديال الانواع ديال الحجامه، كاين الحجامه الدمويه والحجامه الجافه. الحجامه الدمويه اللي هي تفريغيه، والحجامه الجافه اللي هي كتعطي لينيرجي. كاين جوج ديال الانواع. بالنسبه للحجامه الدمويه كل واحد فينا يقدر يعملها. بالنسبه للانسان العادي والانسان يعني ديابيتيك، من غير الناس اللي عندهم مشكل في الدم، يعني كيكون عندهم شي امراض دمويه ما يقدروش يعملوها. بالنسبه للمده ديالها يعني هي نورمالمون كتعمل على شاك 3 موا ولا 4 موا. كاين اللي كيبغي يداومها كيعملها شاك 3 موا ولا 4 موا، المده اللي كيموتوا فيها الكريات الحمراء اللي كيبقاو في وسط الدم يجب تفريغها. وهذا اللي كاين. وبالنسبه للحجامه كاين جوج الانواع ديال لي باسيون اللي كيجيو يعملوا الحجامه. كاين لي باسيون اللي كيجيو يعملوا الحجامه حيتاش كيبغيو يعملوا الحجامه باش يرتاحوا، يعني يحيدوا الخبث اللي عنده في الذات ديالو. وكاين الناس اللي كيبغيو يجيو يحجموا على شي امراض معينه او لا شي مناطق معينه. التقنيه وهي كنتموا بخدش، بواحد الخدش بسيط وصغير على مستوى الدار او على مستوى الاماكن اللي بغيتي تحجم فيها، وكنجبدو عن طريق واحد الكأس. الحجامه الجافه ما عندهاش شي واحد الوقت محدد. الحجامه الجافه يعني يمكن نخدموها يخدموا بها حتى مع لي سبورتيف. علاش؟ هي كتمشي كتعمل كتعطي واحد النشاط للكريات الحمراء. ملي كتنزل الكاس وكتجبد الريح ديك الكاس كيبقى في ديك المنطقه، كتشوف المنطقه كتحمر، سو كيفي كتعمل واحد تهييج للكريات الحمراء، كطي واحد ستيمولاسيون للكريات الحمراء. هما اللي كيجعلوا ان الذات لا سيركولاسيون سونغين كتاكسيليري شويه، هما اللي كيعطيو انها تعطي لينيرجي من الذات. الحجامه ولا اي طريقه اخرى ما كتلغيش العمل ديال الطبيب. اي مرض كان في الذات خص ضروري، اذا كان شي مرض اللي هو يعني خطير او لا فيه شك، خص ضروري يكون ان تريتمون ميديكال ولا اون فيزيت ميديكال. يعني الحجامه ما تقدرش تلغي هذاك ديال الاطباء، ولكن الحجامه تقدر تكون بريفونتيف كيف ما تقدر تكون يعني تقدر تداوي. ما تقدرش تعرف حيت هي الحجامه سي سولمون كتخرج لك الدم الخبيث اللي عندك في هذاك. هي كتفيزي بها دي بوين بحال لا كولون فيرتيبرال، كتفيزي بها دي بوين اللي كيمشيو يعني كل فيرتيبر. مثلا نعطيك على سبيل المثال، كل فيرتيبر عندنا في الظهر ديالنا مسؤوله على واحد العضو من الاعضاء ديال الجسم ديالنا. بحال كاين الفيرتيبر المسؤوله على المعده، كاين الفيرتيبر المسؤوله على البنكرياس. حنايا كنفيزيو على انها تكون بريفونتيف بلوس كو تكون يعني كدواء ولا كشفاء. بالنسبه لي بوزيسيونمون ديال الشخص ملي كيكون ناعس وكينوض، ماشي غير في الحجامه. يعني نقدر نكون خدام مع ان باسيون جوست ان ماساج او لا شي حاجه، هو حدو كيكون ناعس، راسو كيكون في واحد لو سيركل منزل، راسو كيكون بونشي واحد شويه للقدام، سكيفي الدم كيعاودو لراسو. اذا الباسيون بقى جالس ناعس واحد المده طويله، هو ناعس على كرشو وراسو شويه مدلي لتحت، اذا ناض بديك السرعه غتقدر تجيه الدوخه ويطيح. سكيفي من غير الحجامه اي بوزيسيون يعني ملي كتكون حتى في النعاس ديالنا، يعني حتى ملي كنكونوا ناعسين في الفراش في الليل، ملي كنوضوا الصباح من الاحسن نوضوا نجلسوا واحد شويه عاد كنوقفوا، حيت اذا نعسنا ونوضنا ديريكت تقدر تجينا الدوخه ونطيح. حيتاش الحجامه للناس اللي فيهم مرض السكري لو ديابيتيك ماشي هي الحجامه للناس العاديه. حيتاش الحجامه للناس العاديه كنسموه بخدش، يعني كنعملوا واحد الضريبات صغارين باش يخرج لنا الدم. بالنسبه للديابيتيك ما كنخدشوش، ما كنفتحوش. بالنسبه للديابيتيك غير كنشكو، كنعملوا واحد تقيبه ستيتوين باش يخرج لنا الدم. حيتاش الديابيتيك اذا جرحتي لهم ديك الجرحه ما كتبراش دغيا، كتعطل باستمرار وتقدر تانفيكتها. والشخص اللي غيجي يعمل الحجامه خصو بطبيعه الحال يكون ما واكلش، سواء يجي في الصباح يكون على الصباح بكري يكون ما فطرش،
سوا تساوي الا بغى يعملها في العشيه، يعني يجي ياكل يبقى 6 ساعات عاد كيجي يعمل. هذا هو الفرق. يعني الحجامه ماشي ضروري خصها تكون مع الصباح بكري اولا مع الفجر اولا مع هذا ولا مع هذا، خصها تكون في اي ساعه، يكون 6 سوايع ما واكلش باش يكون المعده ديالو هضمات كلشي، الدات ديالو ما فيها حتى شي حاجه. بالنسبه للكابيني دو كيني صائب فيها متعدد الاختصاصات، ابرزهم يعني الترويض الطبي. الترويض الطبي اللي كنخدموا به مع جميع انواع الناس، يعني حتى مع لي سبورتيف حتى مع لي بيبي كنخدموا مع لي بيبي والناس والدراري الصغار كنخدموا معاهم بوغ لا كيني ريسبيراتوار. كنخدموا مع لي باركنسون حتى هما، مع لي سبورتيف اذا كان عندهم شي مشكل. كنخدموا زياده على الحجامه لاكوبانكتور الوقت بالابره الصينيه. وكنخدموا بلي زون دو شوك راديال. لي زون دو شوك راديال هما اللي كنخدموا بهم لي طوندينوباتي كالسيفيونت و لي زيبين كالكانيين اللي هما بحال المسامرات كيجيو في القدم ديال الرجل كيتوشيو اغلبيه النساء. لي زون دو شوك راديال وهي اللي كيقولوا لا تريتي لو مال بار لو مال، حتى هي ماكينه كتعمل كتعطي واحد لي زون اللي كيقصحوا واحد شويه، ولكن هذاك هو الهدف، اننا نبروفوكيو ندات واحد الحريق باش تنسى الحريق اخر. وزيادة على هادشي هذا كامل عندنا حتى لو كوتي استيتيك ابار لو كوتي ميديكال، وهو التريتمون ديال لا سيلوليت، لي ريد، لو دوبل مونطون par la radiofréquence، وعندنا التخصيص l'amincissement par la radiofréquence et l'hypocavitation et la cryolipolyse. وزيادة على لو كوتي استيتيك كندخلوا معاه واحد شوية ديال لو كوتي ميديكال اللي هو لو سويفي نوتريسيونيل، كنتبعوا مع المريض ديالنا لو سويفي ديال الماكله ديالو، ديال لو ريجيم اليمونتير ديالو، زياده على لو تريتمون باش كيعطينا واحد النتيجه اللي هي ساتيسفيسونت بالنسبه لكلشي.